كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واجعل اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جدير. الله أكبر. اللهم إن هذه أمتك وابنة عبدك وابنة أمتك نزلت بك وأنت خير منزول بك. اللهم إنا لا نعلم منها إلا خيرا وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كانت محسنة ففي إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها واغفر لها. اللهم اجعلها عندك في أعلى عليين واحرص على أهلها بالغابرين وارحمها وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. واحشرها مع محمد وآله الطيبين الطاهرين. الله أكبر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة. واحشرها مع محمد وآله الطاهرين. رب العالمين وجهها ذاته خدايا والله لا والرجال حتى نحونا فالإنسان حتى نحونا تبقى بالإسلام ومن ربك بالإسلام والرجال خدايا بجناتنا ومغفرتك يا الله. والرجال بحسناتنا تب يا الله. خدايا والرجال فالجميع عمل بالزقل يحكيك يا أرحم الراحمين. فتاكلنا عند بجدك يا الله. آمين. والرجال قبل وردتنا وعمرك بقدر القضايا أمير المؤمنين أبي أكبر يا أرحم الراحمين. فخدايا والرجال تعالى علينا أن تذكر يا الله. والرجال خدايا قولك أن تتأكد يا الله. قولك يرمون آل محمد المولد هذا من أول يا الله. كتاب الكتاب وآتانا يا الله. رجال الكتاب من النجاة يا الله. وقال آل محمد ونبيك يا الله. ورسولنا على رسولنا يا الله. والرجال بالجماعة والراية في الجماعة والجنة وبرايا على عباد ذلك الحمد يا الله. خير الآخرة يا خير يا الله. إلى روح المرحومة المغفورة التي شرعنا لأجلها كوالدورة المباركة الفاتحة. هذه محبتك الجنة ولا تولد والرجل رسول من الجنة حسن يعقوب. ثم أقراته الصلاة والرسول وآله والسلام.